البنت دي كل ما تعيط بيخرج كميه كبيره جدا من المكرونه من عينيها. في الاول لما كانت قاعده بتعيط بتلاقي مكرونه خرجت من عينيها وبتستغرب من اللي حصل، ولما بتدوقها بتلاقي ان طعمها حلو جدا، فبتجرب وبتديها لامها عشان تاخد رايها وما تعرفش ان هي نازله من عينيها. واول ما بتاكل منها بتتفاجئ من جمال المكرونه، فبتجيب ترابيزه وبتبيع المكرونه بتاعتها وبتبدا تبيع كويس وبتعجب الناس جدا، وكل يوم تفضل تعيط لحد ما بتملى الكيس الكبير ده. وتاني يوم الناس كلها بتعرف بالمكرونه بتاعتها الغريبه والزباين بتزيد عندها جدا، وكل يوم الزباين بتزيد اكتر. ولما بتروح البيت بتكون فرحانه بالفلوس دي، فبتحاول تعيط وما بتعرفش عشان بتكون فرحانه، وبتتفرج على فيلم رعب عشان تعيط وما بتعرفش برضه، وبتخبط رجلها في الحيطه عشان تعيط بس برضه ما بتعرف. والكلب بتاعها بيحس انها اتجننت، فوهي ماشيه بالعربيه بتفتكر امها اللي ماتت وبتفضل تعيط عليها، وبتروح تاني يوم وبتقدر تبيع تاني، والزبائن بتكتر جدا وبيستناها كل يوم لحد ما تفتح. فساعتها في مطعم كبير بيروح لها وبيخليها تشتغل عنده وبيديها راتب كبير، وبيخليها كمان تقعد في اوضه لوحدها عشان تعمل الخلطه بتاعتها، او تكون حاطه صوره الكلب بتاعها اللي مات وصوره امها، ولما بتشوفهم بتفضل تعيط.